السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، clients Top Case DZ، مرحبا بكم وين ما كنتو. donc جينا وما جيناش دينا فارغين، جبنا لكم جديد وجبنا لكم l'affaire و l'affaire تاع l'affaire تاع l'affaire. ما تراطيوش l'occasion، تخفيض 35 حتى 40% على nouvelle collection تاع الصيف 2025. donc اليوم باذن الله مش راح تروحوا يديكم فارغين الا وتدوا معاكم l'affaire. اليوم جبنا لكم سلعه top تاع top تاع top تاع top ب prix imbattable، prix باذن الله مش راح تلقاوه في السوق، من المستحيل. donc les modèles تاع fillettes وتاع garçons، collection جديده، درنا لكم عليهم تخفيض anormal. اللي كانوا 295 الف راهم 195، اللي كانوا 275 راهم 185 الف برك. كاين تاع 175، 185، 190، 195 الف ثاني. les modèles top تاع top تاع top تاع top. جبنا لكم des ensembles في ال garçons. طلعوا معنا غير ال live هذا، partage maximum باش الناس تستفاد. قلنا les ensembles في ال garçons، les ensembles في ال fillettes، les modèles top تاع top تاع top، qualité ما نهضروش، حاجة نوعية يعني تاع نوعية anormale، حاجة anormale، prix anormal bien sûr. شوفوا لي les modèles، ما شاء الله، les modèles كاع هادو تاع ال garçons راح نوروهم لكم. donc نبداو لكم modèle par modèle. les modèles قلنا كاع تاع ال garçons اللي حنا نوروهم لكم راهم ب prix promotionnel. imagine ensemble كيما هذا من 6 حتى ل 16 بال qualité هذه، top qualité، qualité numéro 1 كاع، qualité ما نهضروش، حاجة qualité ما نهضروش. les modèles design كيف كيف ولا اروع، بسم الله ما شاء الله. شوفوا لي les modèles، الله يبارك، كاع les modèles هذوما les ensembles بهم بالشورت تاعهم. شوفوا les finitions، شوفوا les modèles، les couleurs تاعهم، اي حاجة يعني بالطبع. les modèles هذوما كاع راهم prix promotionnel، كانوا 275 الف، هادو راهم 185 الف، prix مش راح تلقاوه الا عند Top Case DZ. l'âge تاعهم من 6 حتى 16 17. هذه هي الحاجة المليحه فيهم، يلبسوا مليح وال prix تاعهم راهو prix بزاف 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 شباب، مش راح تلقاو هذا ال prix من المستحيل. شوفوا لي les modèles هذوما، خلي les clients تاع Top Case يستفادوا ويلبسوا ان شاء الله بالصحة والهنا. الصيف هذا باذن الله برعاية Top Case DZ. شوفوا لي les modèles، ما شاء الله، كاع هذوما les modèles اللي راكم تشوفوا فيهم 185 الف، 185 mille modèle كيما هذا. دوك نديطايو لكم كاع les modèles، نوري لكم modèle par modèle. شوفوا ما شاء الله، chaque modèle فيه trois couleurs، عندكم 17 ولا 18 موديل، كاع راهم à votre disposition، كاع راهم واجدين، quantité كاينه بسم الله ما شاء الله. وال prix تاعهم كيما قلنا لكم، درنا لكم prix anormal. ال prix تاعهم كيما هادو كانوا 295 وكانوا prix شباب 295، زدنا نقصنا لكم 1000 دينار directement، نقصنا لكم 35 قريب 40% من ال prix تاعها. شوفوا لي الله يبارك les modèles، ما شاء الله. ال prix تاعهم قلنا هادو راهم 195 والاولين هادو مراتكو 185. profitez، وعرض راهو يعني عرض à ne pas rater، ماشي اللي يتراطا كاع. 185 و 195 الف ensemble في ال garçons كيما هادوما محال تلقاوهم à part عند Top Case DZ. دوك نزيدو نورو لكم les modèles تاع ال fillettes الثاني. طلعوا لنا غير ال live، بارطاجيو لنا ال live هذا maximum، خلوه يطلع maximum. هذا العرض درناه spécialement les clients تاعنا و les fidèles تاعنا. نقول لكم صيف هذا العام ما كان لا بحر لا والو. مادام ها دراهم اللي تروحي تكري بيهم parasol وطابله في البحر، تديهم ensemble لوليدك يلبسهم عام و12 شهر، qualité مضمونه. les modèles بزاف شابين، style بزاف شباب، وراهو disponible كاع les tailles، les couleurs، les modèles، كاع هادو اللي راكم تشوفوا فيهم راهم disponibles عند Top Case DZ بليده، Top Case DZ Oran. نعاودو نذكركم ب les adresses. les adresses عندنا في بليده ولاد يعيش بن يمينه، رانا في ال grand boulevard تاع بن يمينه، rond-point تاع الدايرة تكونوا داخلين، premier magasin à droite و deuxième magasin جاي فيه وهران boulevard des Lions عند rond-point تاع ارديس en face ليه، راح تلقاونا sur votre droite ثاني. donc كي تكونوا هاودين تلقاونا على droite. هاهم ليك les modèles تاع ال garçons. كاين d'autres modèles تاع ال fillettes، اللبسه تاعو بزاف شابه، modèle tissu تاعو هبال هبال هبال، qualité numéro 1. donc عندنا تاني في ال fillettes بزاف les modèles تاني راهم تاني prix promotionnel. هادو ما كانوا 275 راهم 185 الف، qualité في ال coton 100%. ال qualité تاع ال coton تاعو هذاك الثقيل شباب، غير لبسي غسلي ولبسي لبناتك. مادام هم لك les modèles. شوفوا هنا premier modèle في ال fillettes. كاين موديل تاني تاع الجيب هذا، دوك نوروه لكم، تاني راهو disponible. prix تاعو هذا كان 285 راهو 190 الف، 190 mille. هام ليك درنا لكم promotion بزاف شابه، ما تراطيوهاش. شوفوا لي les modèles كاينين، هذا premier، هذا deuxième modèle يجي بال jupe وال tissu تاعو في ال coton، 100% coton، qualité top qualité. شوفوا ما شاء الله، هام ليك، شوفوا الله يبارك les modèles هادو 190 الف au lieu 285، au lieu 285 نقصنا لهم directement. حنا كندير لكم برومو باش تتقلشوا تبروفيتيو bien sûr. هام ليك. Les modèles هادوما top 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 du top. مستحيل تلقاو بضاعة كيما هادي في السوق بهاد le prix. Alors عليكم غير تبارطاجيو لنا ال live، طلعوا لنا ال live هذا maximum، طاقيو صحابكم، طاقيو les amis تاوعكم باش يبروفيتيو من العروض هادوما اللي رانا دايرينهم، وخليهم يلبسوا ان شاء الله، خلي يبروفيتيو ويوفروا دراهم هكذا ويلبسوا كيما هذه. قلنا 275، درنا لها 185 الف. مستحيل تلقاي مدام. وهذا l'âge تاعو من 4 سنين حتى ل 12 سنه، من 4 حتى ل 12، l'âge كبير فيه و l'âge صغير فيه. الا كان عندكم deux filles، بروفيتيو تشرو deux ensembles بسومه ensemble واحد، تقدري دي بنتك الصغيرة والكبيرة كيف كيف، من 4 سنين حتى ل 12 سنه. هادوما عروض راهي حصرية عند Top Kids DZ. هام ليك، بروفيتيو. راح اذا كنتو ان شاء الله راكم تشوفوا الفيديو تاعنا، راح تكونوا parmi les premiers وبروفيتيو من العروض. Donc عندنا هذا، شوفوا les premiers modèles في ال garçon، نعاودو نولو après نزيدو نوريكم. Sinon البضاعة كاينه ما شاء الله، كاين des ensembles هادوما تاني بيهم بالشرط تاعهم في ال qualité تاع زارا. هادوما ال prix تاعهم هادو normalement 190 الف، 190 mille. كيف كي des ensembles بيهم بالشرط تاعهم. دوك نعاودو نوريكم كاع le temps يطلعوا les clients تاعنا، نورو لكم les modèles راهم promotionnels، prix promotionnel، ما تراطيوش. البضاعة كاينه ما شاء الله. هادوما les modèles ما وريناهم لكمش، هادوما كانوا 285 الف او 160 الف، 160 mille، ها 1600 دينار. موديل بزاف شباب، qualité جديدة في السوق، modèle tendance، حاجة بزاف شابه. هادوما هامليك فيهم trois motifs، les motifs كاع هادوما 1600 دينار، 160 الف au lieu 285 الف. عندنا des ensembles تاني هكذا في ال coton، هادوما اللي راكم تشوفوا فيهم. المهم كاين بضاعة الله يبارك. Les robes هادوما toujours disponibles، prix تاعهم 145، 155 mille. هامليك فيهم الصغار فيهم الكبار. هما هادو تاني تقريبا prix تاعهم راه prix تاع جمله، هنا دايرينهم بيهم بالشابو تاعهم. واللي دوك نديطاي لكم les modèles تاع ال garçon اللي درنا لهم 35 40% كاع. دوك نعاودو نولوا لكم هكذا باش تكونوا au courant على علم كاع. Alors الحاضر يعلم الغايب. Les ensembles تاع garçon تاني كاين هكذا في l'âge صغير، l'âge كبير. دوك نروحو نورو لكم تاني. Donc عندنا premier modèle هذا، شوفوا لي الموديل، نبداو لكم بال ras de cou هادوما، après نروحوا لكم اللي فيهم ال col تاعهم. شوفوا لي برك، نديطاو لكم quelques modèles باش تشوفوا بضاعة ما شاء الله. شوفوا لي هذا premier modèle كيفاش داير. هذا هو premier modèle، نوريه لكم bien. شوفوا لي l'ensemble كيفاش، ال qualité تاعو بزاف شابه، les couleurs تاعو شابين. عندنا les détails هنايا، هامليك يجي ras de cou، وكاين يجي فيه يجي بال col تاعو، الشورت تاعو يجي au niveau de genou، وثاني هاوليك بال lacet تاعو. المهم qualité top تاع ال top تاع ال top تاع ال top. شوفوا لي ما شاء الله، هذا premier modèle. Chaque modèle فيه les couleurs تاعو، parmi les deux couleurs هامليك اللي فيه les deux autres couleurs اللي فيه هنايا. كاين هذا يختلف الشورت تاعو، bien sûr تختلف la couleur تاع الشورت تاعو. ال prix تاعو قلنا كان 275، راهو 185 الف، 185. ما تراطيش. عندنا deuxième modèle، هانيك حاجة اللي مليحه، يختلفوا les couleurs بين modèle و modèle. هاوليك deuxième modèle تاعو ثاني، موديل بزاف شباب، خادمين style تاع كبار، وال qualité ال qualité ما عندنا ما نحضر. شوفوا la deuxième couleur تاع deuxième modèle، فيه حتى 16 17، هذا 14 15 لباس مليح، يلبس مليح، فيه حتى 16 17. Alors فيه يبدا من 6، قلنا من 6 سنين حتى 16 17 سنه. هذيك troisième couleur، troisième modèle ثاني. شوفوا لي ما شاء الله، هاوليك troisième modèle به ب les couleurs تاعو. شوفوا لي ال bleu تاعو به بالشورت تاعو ثاني، وعندنا في ال vert troisième couleur، quatrième modèle. المهم كاين 17 موديل راهم disponibles كاع، عندنا les tailles كاينين، les couleurs كاينين، كلش كاين فيهم من 6 حتى 17. هذوك اللي كانوا 150، 275 راهم 185، اللي كانوا 295 نقصنا لكم 100000 directement. تستاهلوا تلبسوا بالصحة والهنا. Alors بروفيتيو من العروض هذه تاع 295، رجعوا لكم 195000. وشوفوا لي les modèles اللي فيه، chaque modèle فيه les couleurs تاعو، يختلفوا les modèles. تقدروا دو زوج ثلاثة بالصحة والهنا، تشرو deux ensembles بسومه ensemble واحد. شوفوا لي les couleurs هادو كاع، les couleurs راهم disponibles عندنا ب 195 الف au lieu 295 تاع الفيات الثاني كيما ورينا لكم تاع الفيات. Sinon في les ensembles من عام من 5 سنين فيهم من 60 حتى ل 16 سنه. هادو كاع les modèles راهم disponibles، كاين disponibilité كبيرة وكاين variété كبيرة راهي في المحلات تاعنا. Donc هاملي كاع هاد les modèles، شوفوا لي ما شاء الله، تشكيله واسعة وكبيره. شوفوا لي الله يبارك، التشكيلة راهي كاينه واسعة وكبيره. موديل ينسيك في موديل، تشوفي modèle madame تنسي موديل الاول اللي شفتيها. بيهم بالشرط تاعهم، qualité شابه، وال prix تاعهم راهو بزاف شباب. Alors ما تراطيش. عروض حصريه، les promos راهم كاينين و solde كبير راهو عند توب كيس دي زاد. profitez من هاد العروض ان شاء الله. بضاعة راهي متوفرة في المحلين، محل تاع بليده والمحل تاع وهران. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.